السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. تجربة 3 فيديو 1. هذا ال mille تاعي مع verdrons femelle. هذا النهار اللي حطيتو يطلع فوقها direct باش تشوفوا la suite. هكذا خاوتي تبعوا bien. ال chant تاعو تبدل كاع، سبحان الله العظيم، سبحان الله. l'accouplement ال chant تاعو كاع تبدل، كان مقنين 100%. اخي سمعتوكم déjà. هاي اكبر فيها verdrons هانيك ما شاء الله، هاي حاضرة mutation ان شاء الله. بك معاك نشوفوا ولا ال mille هدايا يلقح. عليك حالنا البيض bébé. هاي نوضي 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 نوضي، خلينا نشوفو نزوخو بك. نوضي، 4 حبات بيض الله يبارك، ان شاء الله يكونوا ملقحين. بوعلام.